بنية دائما تجي بالكوفي تطلب قهوة بس ما تشربها. جاها ولد، هو اللي يشتغل بالكوفي، ممكن سؤال؟ قالت له قول. ولا ليش دائما تطلبين القهوة وما تشربينها؟ قلت له ها، وانت شعليك؟ اذا تردين الصراحة، انا دائما اراقبك وانا وياك بالجامعة اصلا، بس انت ما ملاحظتني. 24 ساعة اراقبك، دائما اتعارك ويا الشباب اللي يستهزئون بيك، يقولون هاي غريبة اطوار، دائما معزولة، دائما تضحك، مرات ضايجة حيل، مرات تضحك حيل، ما تعرف تقول غريبة اطوار يسمونها. قال دائما اتعارك ويا جماعتي اللي يستهزئون بيك. قالت لي ليش؟ قال اصلا انا دائما اراقبك لحد ما تطبي البيت، يلا اطمئن. قالت له okay ماشي، نرجع لموضوعنا. يا موضوع؟ قالت له موضوعنا، سالتني ليش اطلب القهوة رغم انا ما اشربها، معقولة ما احبها؟ قال اي. قالت له انا فعلا ما احب القهوة بس اطلبها على مود اشوفك.